التدفقات النقدية أو الكاش فلو في المشروعات الإنشائية من المواضيع الهامة جدا، ويجب دراستها بعناية خصوصا للتنبؤات المتعلقة بقيم التدفقات النقدية لدراسة حجم الانحراف أو الكاش ديفست المتوقع، العجز النقدي اللي وارد حدوثه أثناء فترة زمنية معينة وتحديد قيمته. الجزء ده مهم جدا للإدارات المالية علشان يقدروا يوفروا التمويل المناسب لتنفيذ هذه المشروعات. الحقيقة دراسة الكاش أو السيولة النقدية مختلفة عن دراسة التكاليف. هو في الواقع في نهاية المشروع القيمتين بيكونوا متساويين. قيمة الكاش أوت اللي اتصرف على المشروع ككل بتساوي قيمة كل التكاليف التي صرفت، لكن المشكلة هي في توزيعهم. تسجيل التكاليف في المشروعات الإنشائية بيتم أثناء حدوثه مباشرة، أما تسجيل الكاش أو السيولة النقدية سواء الأوت أو الإن بيتم في توقيتات مختلفة. على سبيل المثال زي موضوع السب كونتراكت، وقت ما بينفذ أعماله في نهاية الشهر بتسجل كتكاليف، لكن الكاش اللي خاص بيه بيسجل بعديها بفترة زمنية في توقيت دفع مستحقات هذا المقاول. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هندرس كيف نتنبأ بالتدفقات النقدية للمشروعات الإنشائية في الفترات اللاحقة، وتحديد العجز النقدي أو الكاش ديفست اللي وارد حدوثه، اللي بينتج من الفرق بين الكاش إن، الفلوس اللي دخلت لنا، السيولة اللي دخلت الشركة، مطروح منه الكاش اوت، كل السيولة اللي تم دفعها لعناصر توريد او خدمات بتقدم لهذا المشروع لتحديد هذا العجز النقدي المتوقع وتقديمه للإدارة المالية ليتم الإعداد لتجهيز التمويل المناسب لهذه المشروعات ليتم تنفيذها في الميعاد المتفق عليه. أنا سعيد سليمان، بزنس بروسيس كونسلتنت، وده إحدى فيديوهاتنا من سلسلة كوست مانجمنت بروسيس إن كونستراكشن اندستري، دراسة عمليات التكاليف في المشروعات الإنشائية. هي دي البروسيس اللي احنا هندرسها بالتتابع لتحديد الكاش فلو بروجكشن، التدفقات النقدية المتوقعة للمشروعات الإنشائية، ومنها بيتم تحديد العجز النقدي المتوقع. أول حاجة هندرسها الجزء اللي متعلق بالكاش أوت، وبعد كده ندرس الجزء اللي متعلق بالكاش إن الموضح أسفل التشارت. الجزء الأول في الكاش أوت هنبدأ ندرس فيه أول حاجة مصدر المعلومات وطبيعة المعلومات اللي بناخدها من كل مصدر. الكوست كنترول طبعا هو مصدر رئيسي للمعلومات في المشروع، بنحصل منه على المعلومتين الآتيتين. أول حاجة الاستيميت تو كومبليت ديستريبيوشن، توزيع التكلفة المتبقية على هذا المشروع، التكلفة وليس الكاش لهذا المشروع على مر الزمن، وده اللي عملناه في ما يدعى بالباكلوج اللي وضحناه في فيديو سابق. المعلومة الثانية عندنا قيمة الاستيميت ات كومبليشن، التكلفة المتوقعة الإجمالية لهذا المشروع اللي نتجت من تحليلاتنا المتعددة أثناء مراحل الكوست كنترول وقدرنا نتنبأ بيها كانعكاس لأدائنا. دول المعلومتين الأساسيتين من الكوست كنترول. المعلومة الثانية بتيجي من الإدارة المالية نفسها. الإدارة المالية بتدينا الأكشوال كاش أوت. الإدارة المالية هي المصدر الوحيد لتسجيل الكاش أوت، السيولة النقدية المنصرفة إلى الموردين والمقاولين الباطن والموظفين وكل شيء، هم الوحيدين اللي عندهم هذه المعلومة. بيدينا حاجة اسمها كاش بوزيشن، الموقف المالي لهذا المشروع، بيوضح كل ما تم إنفاقه أو إخراجه من كاش على مصادر متعددة اللي هي عناصر التكاليف لهذا المشروع. العنصر الثالث اللي هو البروكيورمنت. البروكيورمنت عندهم كل السبلايرز والبي اوز، البيرشيز اوردر اللي اتقدمت ليهم، وعندهم الكونديشن اللي مرتبطه بكل سبلاير في طريقه الدفع، يعني بياخد ادفانس بيمنت كام، بياخد دفعاته بأنهي شكل، وهكذا. بناخد طبعا الكونديشن دي منهم هم. المصدر الرابع اللي هو الكيو اس، الكوانتيتي سيرفي، وده بيكون مصدر لمقاولي الباطن والاجريمنت اللي متعلق بيهم، اللي هو بيكون موضح فيه الشروط التعاقدية للدفع لهذا المقاول، يعني بسدد له مستخلصه بعد فترة قد ايه من تقديمه واعتماده. كل هذه كونديشن ترتبط بتسجيل الكاش اللي خاص بهذا المقاول، في حين زي ما قلنا قبل كده ان التكاليف الكوست اللي خاص بأعمال هذا المقاول سجلت مباشرة وقت تنفيذه للأعمال وإصداره للمستخلص. بعد ما حصلنا على المعلومات الآتية من كل مصدر، بنبدأ مرحلة البروسيس لتسجيل الكاش اوت المتوقع.
اول حاجه عايزين نحسبها هو الريميننج كاش اوت، اللي هو بطبيعه الحال هيساوي ايه؟ الاستيميت ات كومبليشن ناقص الاكشوال كوست اللي اتاخد من الاداره الماليه. ليه الاستيميت ات كومبليشن؟ لان زي ما قلت لكم في نهايه المشروع التكلفه الاجماليه لهذا المشروع لابد ان تساوي الكاش اوت اللي هينصرف. امال ايه انت بتقول في فرق بين الكاش وبين الكوست؟ الفرق في الديستريبيوشن، التوزيع بتاعهم بيختلف على مر الزمن لاختلاف توقيتات تسجيلات كل عنصر منهم. ففي النهايه الاستيميت ات كومبليشن لهذا المشروع سيكون يساوي اجمالي الكاش اوت لهذا المشروع. لو طرحنا منه الاكشوال كاش اوت اللي تم اصداره من الاداره الماليه هيدينا المتبقي، ودي القيمه اللي يعني ليها اعلى دقه ممكنه. نيجي للعنصر الثالث بقى اللي هو التوزيع. انا عايز اوزع هذه القيمه، انا كده حصلت على اعلى دقه ممكنه في القيمه المتبقيه من الكاش اوت، عايز اوزع برضو باعلى دقه ممكنه. الحقيقه هو توزيع الكوست زي ما قلته هو انعكاس الى حد ما وليس منضبط تماما مع توزيع الكاش، لكن في اختلاف بينهم. الاختلاف ده مرتبط بايه؟ بالكونديشن بتاعه التسجيل، تسجيل الكاش بيختلف تسجيله عن تسجيل الكوست، لكن في الاول والاخر التوزيع تقريبا هيكون ماتشنج. علشان كده بناخد التوزيع بتاع الكوست لكن نطبق عليه الكونديشن بتاع دفع الكاش. اول حاجه توزيع الكوست هيجي لنا منين؟ هيجي لنا من الباك لوج اللي احنا عملناه قبل كده، اللي موضح فيه المانثلي كوست المتوقع شهريا مقسوم على الاستيميت تو كومبليت اللي هو التكلفه المتوقعه. هيديني ويت لكل شهر بيعبر عنه بالتكاليف المتوقعه في هذا الشهر. لكن لو انا عكسته بهذه الطريقه على الكاش مباشره هيديني ديستريبيوشن للكاش مساوي للديستريبيوشن بتاع الكوست، وده مش حقيقي. لكن لو طبقنا الكونديشن بتاعت الدفع وتسجيل الكاش اوت على هذا الديستريبيوشن هيدي انديكيشن وانعكاس على توزيع الكاش اوت. التأثير بتاع التوزيع ده بناخده منين؟ من الكونديشن اللي اخدناها من كل مصدر. هناخد بقى دلوقتي توزيعات الكاش اوت اللي طلعت لنا منفصلة على عناصر التكلفة المختلفة ونطبق عليها هذه الشروط. أول حاجة العمالة، الليبور اوريدي عندنا ديستريبيوشن ليها في الكوست، هناخد هذا الديستريبيوشن ونوقع عليه الكونديشن. كونديشن الدفع؟ كونديشن الدفع. طب ما هي العمالة التكاليف بتاعتها بتسجل في الشهر والدفع بتاعها بيتم في نفس الشهر، ما انا بدفع للعماله في نفس الشهر، وانا البيريود بتاعت دراستي للكاش او الكوست هي شهر. معنى كده ان الديستريبيوشن بتاع الكوست اللي خاص بكوست اليمنت اسمه ليبور مطابق للديستريبيوشن بتاع الكاش اوت اللي خاص بالليبور. لكن لو جينا لايتم زي الماتيريال هنلاقي الوضع اختلف، لان احنا عاده بنشتري الماتيريال قبل توريدها للموقع، بندفع فلوسها وده وقت تسجيل الكاش، في حين انها بتدخل معانا في التكاليف وقت صرفها من المخزن ونزولها الى بنود الاعمال اللي بتنفذ في الموقع. يعني تسجيل الكاش للماتيريال قبل تسجيل الكوست، ووفقا للكونديشن اللي مرتبطه بمين؟ بالبروكيورمنت اللي هو السبلاير اللي خاص بهذه الماتيريال اللي بيحدد فلوسه هتتاخد ازاي. طبعا انا اقدر اعمل القصه دي لكل سبلاير، لكن انا ما بحبش اعمق قوي دراسه الكاش فلو، وبكتفي بحط كونديشن عامه متفق عليها في البوليسي بتاعت الشركه في طريقه الدفع للسبلايرز اللي خاصه بالشركه. ممكن ما تكونش متفقه مع كل السبلاير، لكن على الاقل نسبه كبيره منها بتنفذ، فبطبق هذا التكنيك او الكونديشن اللي مرتبطه بطريقه الدفع على الديستريبيوشن. فبقدر اخد الديستريبيوشن للفاليو اللي متبقيه في الكاش في الماتيريال واعمل لها توزيع مطابق للكوست، وبعد كده احركها سواء شمال او يمين او اقسم جزئيا وفقا لكونديشن الدفع اللي مطلوبه من البروكيورمنت او السبلايرز اللي هيوردوا هذه الماتيريال. نفس الموضوع بالنسبه للسب كونتراكتور. السب كونتراكتور برضو الديستريبيوشن بتاع الكوست بتاعهم في نهايه كل شهر، لكن الدفع بتاعهم مرتبط بالكونديشن بتاعت التعاقد اللي هو هدفع لهم بعديها بشهر، بل اكثر من ذلك ان انا كمان هخصم منهم نسبة تأمين، والتأمين ده هسدده في نهاية المشروع. كل الكونديشن دي بتطبق على الديستريبيوشن.
فالديستريبيوشن بتاع الكوست بيديني سلوك لتوزيع الكاش. بعد كده السلوك دوت انا بتحكم فيه وفقا للكونديشن المرتبطه بتوقيت تسديد الكاش، فبيديني انعكاس اقرب ما يكون للمتوقع. بالنسبه للجزء الاخير الاندايركت، معظم عناصر الاندايركت ما كانتش كلها تقريبا، بيتم تسجيل الكوست في نهايه الشهر ودفع الكاش بتاعها تقريبا في نهايه الشهر. طبعا يعني لو هتقدر انك تقسم الاندايركت لعناصر، لو في عنصر ممكن يختلف زمنيا شويه اوكي، لكن انا ما بفضلش ده، لان احنا في الاول والاخر نسبه الايرور هنا هو مقبوله الى حد 5-10% ويمكن اكتر كمان، مش بيج ديل. فبنكتفي بان احنا ناخد الاندايركت ككل ونسجل توزيعه بنفس توزيع الكوست، لان عاده تسجيل الكاش اللي خاص بيه بيتم في نفس الشهر بتاعه. بالشكل ده بنقدر نطلع ايه؟ نطلع التوتال مانثلي كاش اوت، ولكن مقسم على عناصر التكلفة المختلفة. التقسيمة دي ادتني دقة عالية جدا في التوزيع، لان انا درست كل كوست إليمنت منفصلا وفقا لسلوكه، فاداني دقة اعلى في توزيع الكاش اوت. بعد كده بنبدأ نتنقل للخطوة الثانية، وهي دراسة الكاش ان، الفلوس بقى اللي هتخش لنا، اللي هي بتكون مصدرها الطبيعي المستخلصات اللي بناخدها من العميل. في الوضع ده الصراحة دراستنا بتكون أكثر دقة، لأنها مرتبطة بمعلومات أكيدة ومتواجدة عندنا بشكل واضح جدا وسبق دراستها. في الكاش إن مصادر المعلومات الأساسية أول حاجة البلانر. البلانر من خلال البرنامج الزمني المحمل بسعر البيع لهذا المشروع، وفي تاريخ الكات اوف ديت اللي احنا بنعمل فيه هذا الريبورت، بيقدر يحدد لي التوزيع للأعمال المتبقية في هذا المشروع وفقا لأدائي حتى الآن. يعني أنا البروجرس بتاعي واضح لحد النهاردة، التقدم في الأعمال، فبيقدر يديني ديستريبيوشن للأعمال المتبقية كسعر بيع. هو ده الديستريبيوشن الأساسي اللي أنا بستخدمه. المعلومة التانية بتيجي من الكيو اس، الكوانت سيرفي. الراجل ده مسؤول عن حاجتين: الكلاينت بيمنت اللي هو المستخلص بتاع العميل، وده بيكون موضح فيه الكونديشن كلها اللي مرتبطة بطريقة السداد. يعني انا بيخصم مني ايه من الانفويس، انا المفروض اقدم دوكيومنتس قد ايه، بيصرفهولي بعد قد ايه من اعتماده. يعني مثلا بيقول بعد شهر من اعتماد المستخلص بقدر اصرف لك بشيك، فانا كده عرفت ان المستحقات النقدية هتصلني بعد انتهاء تقديمي واعتماد المستخلص بشهر تقريبا، وهو ده بيكون توقيت دفع الكاش. بالاضافه لبعض الكونديشن التعاقديه المتعلقه بالخصومات، بخصم 5% ريتنشن وبسددهم اخر المشروع، باخد ادفانس بيمنت في اول المشروع بنسبه معينه وبعمل ريليز لي مرحلي. عندي بعض العناصر زي الماتيريال اون سايت، لو وردت ماتيريال داخل المشروع بتجيلي القيمه بتاعتها وكانها هيدن ادفانس بيمنت وبيتم خصمها مني مرحليا. كل الكونديشن دي بيتم تطبيقها على طريقه السداد. المعلومه الثانيه اللي بتيجي من الكيو اس اللي هو قيمه العقد المعدله. العقد بتاعنا مش ثابت على مر المشروع، بيحصل فيه متغيرات متعدده، زي دخول فاريشن اوردر، زي دخول كليمز، لو في معادله اسكليشن، كل الكلام ده شرحناه في فيديوهات سابقه. او مثلا المشروع ريميجرد، يعني يعاد قياسه، فبالتالي الكميات تغيرت وزادت، كل ده بيأثر على قيمه العقد. هو بيكون عنده القيمه المحدثه حتى تاريخه. العنصر الثالث والاخير في دراسه الكاش ان اللي هو الفاينانس، الاداره الماليه، وده عنده حاجه اسمها الاكشوال كاش ان اللي هم بيسموه الكوليكشنز. الاكشوال كاش ان والاكشوال كاش اوت اللي طلع فوق، الاثنين دول بيطلعوا في ريبورت خاص بالاداره الماليه اسمه الكاش بوزيشن لكل مشروع، بيوضح فيه كل الكوليكشنز على كل الانفويسز اللي خدها، الفلوس الحقيقيه اللي خدها بارقام الشيكات، وكل الكاش اوت ده بيطلع في ريبورت عندهم ستاندرد ثابت من تقاريرهم الماليه. الجزء الثاني اللي هو بناخده من الاداره الماليه اسمه الاوبننج بالانس، المبلغ الافتتاحي اللي بخش بيه هذه المرحله. ليه هنا بيكون مشترط عنده؟ لان احنا بندرس الكاش فلو في اول المشروع فقط، احنا بندرسه في مراحل مختلفه من عمر المشروع، وده الاكثر اهميه في الحقيقه. يعني تقريبا كل كوارتر من عمر المشروع بندرس الكاش فلو بتاعنا. فالمرحله اثناء منتصف عمر المشروع بيبدا فيه مبلغ اسمه الاوبننج بالانس، اللي هو المبلغ اللي موجود في خزينه هذا المشروع. تمام؟
يعني السيولة النقدية الحقيقية اللي متوفرة. المبلغ ده لازم يكون معلوم علشان ناخده معانا في الدراسة، لان احنا بنوزع ما تبقى من كاش في هذا المشروع وفقا لمستخلص الاعمال الاخير. لكن اللي في جيبنا حاليا، اللي موجود في جيبي حاليا او في خزنتي خاصة بهذا المشروع، لازم يضاف معانا علشان يوضح التدفقات النقدية بشكل سليم. بعد ما حددنا مصادر المعلومات الخاصة بالكاش ان وطبيعة المعلومات، بنبدأ المرحلة التالية اللي هي البروسيس اللي متعلقة بتوزيع هذه القيمة المتبقية. اول خطوة بنعمل فيها ان احنا بنحسب القيمة المتبقية اللي هي بتساوي بطبيعة الحال ايه؟ قيمة العقد المعدل حتى تاريخه زي ما جالنا من الكيو اس، مطروح منه كل الكوليكشنز اللي انا لميتها من العميل، يعني كل الكاش ان اللي انا خدته من العميل. المتبقي ده هو اللي باقي لي في العقد. الرقم ده انا مطلوب مني توزيعه. تفتكروا افضل انديكيتور لتوزيع الكاش ان هو ايه؟ هو الديستريبيوشن اللي جاء من البلانر، اللي بيعبر عن توزيع ما تبقى من قيمة العقد على مر الشهور وكانعكاس لأدائي الحالي على البرنامج الزمني. فبنيجي على البرنامج الزمني وبناخد منه الديستريبيوشن ده وبنحدد ويتس شهري، اللي هو بيساوي حجم العمل المتوقع تنفيذه شهريا مقسوم على حجم العمل المتبقي، بيقدر يطلع لي ويتس. باستخدام هذا الويت وباستخدام المتبقي من الكاش ان، انا محتاج اعمل ديستريبيوشن اللي هو المونثلي توتال كاش ان المتوقع. بستخدم هذا الريميننج مع الويتس اللي باخدها من كل واحد، فبيديني ديستريبيوشن. بس الديستريبيوشن ده بيديهولي ايه؟ بيديهولي شهريا بنفس توقيت حدوث الاعمال في الموقع. في الحقيقة انا مش هاخد فلوسي في نهاية كل شهر، لكن هاخدها وفقا لكونديشن التعاقد. هنا بيتم تطبيق كل شروط التعاقد اللي هي كالآتي: اول حاجة توقيت سداد الدفعة ديت من العميل وفقا لشروط التعاقد، الخصومات الموقعة على القيمة دي وفقا لشروط التعاقد زي الريتنشن والادفانس بيمنت وما شابه، او ماتيريال اون سايت. كل هذه الشروط بتطبق على التوزيع، فبيديني توزيع بشكل حقيقي متطابق مع حجم الأعمال المتبقي في توزيعه كانعكاس لأدائنا ووفقا لشروط التعاقد، فبقدر أحصل على توزيع أعلى دقة ممكنة من الكاش إن. بمعلومة الكاش إن والأوبننج بالانس كده أنا بقدر أعرف كل ما بداخل خزينة هذا المشروع. بيطرح منه الكاش أوت، فبيقدر يديني الفرق او الديفست، الكاش ديفست، العجز النقدي المتوقع. بعد ما بيتعمل الكلام ده بشكل شهري بيطلع ريبورت زي اللي قدام حضراتكم ده، اللي موضح فيه اول حاجه الاوبننج بالانس، المبلغ الافتتاحي اللي دخلت بيه، الكاش ان ديستريبيوشن، بعد كده الكاش اوت. فبيديني في الاخر من فروقات هذه القيم شهريا التوفر النقدي المتاح لخزنتي او لهذا المشروع شهريا تجميعيا. فبيقدر يديني مين؟ العجز النقدي هيحدث في انه فترة واقصى قيمة ليه كام. وده التوقع اللي بيحتاجه الادارة المالية علشان يبدأوا يقعدوا مع ادارات التمويل في الثيرد بارتس بقى، سواء من بنوك او هو ايفر، علشان يشرحوا لهم الدراسة بتاعتهم ويحصلوا على هذا التمويل لتنفيذ هذا المشروع. شكرا، وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات قادمة. موضوعاتنا القادمة ان شاء الله هتكون مرتبطة بشكل اكبر مع الادارات المالية والعلاقة بيننا في التعامل مع تكاليف المشروع.